الجميل يلعب في الغابة. وفجأة جاءت هذه الفأرة وقالت له: مرحبا يا أسد، الأسد يلعب في الغابة. جاء صديقته الفأرة، قالت له: مرحبا يا أسد، أريد أن ألعب معك. قال الأسد: لا، لا أريد أن ألعب معك يا فأرة، أنت لست صديقتي. حزنت الفأرة كثيرا وجلست هنا لوحدها. فجأة كان الأسد يمشي في الغابة علق في شبكة الصياد. انظروا انظروا كيف علق الأسد في شبكة الصياد. لا أريد أن ألعب معك يا فأرة.